السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة بريكولاج بليس ان. اليوم جايه لكم فكره جديده ديال واحد ديكور بهاد الحجيرات الصغار اللي كيجي فاخر وزوين بزاف وباقل تكلفه. غادي نحتاجو لصاق ديال الخشب، غادي نحتاجو لصاق ديال الشمع، الصباغه، السبراي او رشاشه، وريقات زائد وريدات، يعني واخا يكونوا غير قلال كيف ما كتشوفوا معايا. غادي نحتاج واحد الاطار واخا يكون قديم. انا هنا كان عندي ديال واحد اللوحه مصنوعه يدويا قدامت بزاف، فقلت غادي نعاود اعاده التصنيع ديالها او الاستعمال ديالها. غادي نبدا باول مرحله، غادي ندهن الاطار ديالي بلصاق الخشب بكميه وفيره، لانني غادي نلصق عليه هذوك الحجيرات الصغار باش يثبتوا لنا مزيان. اللي معروف على هاد اللصاق ديال الخشب انه ما كيبش دغيا، يعني حتى غادي نسالي الاطار ديالي وندهنو على خاطري، نساليه في مره عاد نبدا نستف الحجيرات. هو من الاحسن تخليه واحد شويه حتى كيجمع راسو شويه عاد تستف الحجيرات. اذا كان غادي ندهن الجوانب كاملين ومن الداخل شويه في الجوانب بطبيعه الحال، يعني كاع ديك البلايص اللي غادي نحتاج نلصق فيهم الحجيرات الصغار. بهالطريقه نتاكد باللي اللصاق مشى مع الجوانب والقناة كاملين. بهالطريقة غادي نكمل الدهن. انا على حسب الوقت قبل ما غادي نشوف شويه غادي نبدا نستف هاد الحجيرات باش نربح الوقت، مي ما غاديش نحركهم بلاصتو ونخليه حتى ينشف مزيان. كيحتاج شويه ديال الوقت، تمن 5 ولا 6 ساعات باش ينشف، مي كيلصق مزيان كيثبت الحاجه. نتوما كيف ما تشوفوا معايا، وهاد الطريقه هذه يمكننا نصنعوا بها بزاف ديال الديكورات. غادي تشوفوا معايا بعض الديكورات في اخر الفيديو اللي صنعتهم بهالطريقه ديال الحجيرات. اذا هنا كيف ما كتشوفوا انا ساليت الاطار ديالي الدهن ديال اللصاق، هاي لصاق الخشب. غادي ندوز المرحله الثانيه اللي غادي نستف فيها الحجيرات. كيف ما قلت لكم الا كان الوقت تقدروا تخليو هاد اللصاق حتى يشرب شي شويه، واحد 4 ساعه ولا عاد نبداو نستفو. انا غادي نستف مباشره، مي غادي نخليه في بلاصتو ما خصكش تحركو باش كيشد هذاك اللصاق مزيان وكيثبت. اذا هنا كنكملوا الستف ديالنا ديال ديك الحجيرات، كنحاولوا ما نخليوش الفراغ بيناتهم، وكنشوفوا هذيك الجهه الملسه هي اللي كنعملوها من تحت باش كتشد لنا مزيان. الساق وكنكملوا بنفس الطريقه حتى كنكملوا الاطار ديالنا كامل. وعلى حسب الديكور اللي غادي تصنعوا يمكن لكم تخليوه بالشكل ديالو طبيعي كيجي زوين، يمكن لكم تصبغوه. انا هنا في هذا الموديل غادي نصبغو.
بعد ما كملت هذوك الحجيرات بالستاف، هانتوما كتشوفوا الشكل ديالهم كيفاش كيجي. يمكن لكم تخليوه هكا باللون ديالو الطبيعي حتى هو كيعطي منظر زوين، يمكن لكم تصبغوه بالشكل اللي بغيتو باللون اللي بغيتو على حسب الشكل اللي غادي تعملو ديال الديكور. هانتوما هنا هو نشف مزيان، يعني حتى وحيده ما كطيح كيتلبس، ولكن خليته تمن شي 6 ساعات تقريبا هو كينشف. دابا غادي ندوزو لمرحله الصباغه. غادي نهز الكاميرا شويه باش تشوفوا الطريقه ديال الصباغه بهاد الرشاشه. هي ضروري مع السبراي خاص تفرش شي حاجه على الارضيه لان كيترش الجوانب. كنمشيو بهاد الطريقه الافقيه باش كتصبغ مزيان. نحاولوا نصبغوها مزيان ما نخليو شي بلايص خاويين. اذا حنا كملنا الاطار ديالنا بالصباغه. نتوما كتشوفوا الشكل ديالو كيجي زوين بزاف ورائع. متاخدش الوقت بزاف دغيا كتنشف. غادي ندوزو للمرحله ديال التزيين ديالو. غادي نزينو الوسط بهاد الطريقه. غادي نحطو هاد الوريقات. غادي نعلي الكاميرا باش تشوفوا معايا الطريقه اللي غادي نخدم بها. اذا غادي نوضع هاد الوريقات بهاد الشكل. نفرش هذيك الارضيه بالاوراق اللون ديالها في الاخضر بهذه الطريقه. هذه عندي هنا الاخضر داكن والاخضر الفاتح. اذا غادي نبداو نثبتو باللصاق ديال الشمع هذوك الوريقات. كيجيو كنلصقوهم من تحت هذوك الوريقات. كنحاولوا نصنعوا بهم ديكور اللي كيعطينا بحال الشكل ديال الاعشاب مع الجناب. فوالا عندي هادو عاوتاني حتى هما بحال الشكل ديال الاعشاب اللي كيعطيو منظر زوين بحال شي جريده صغيره. كنصايبو شي جريده صغيره. غادي نحطهم بهاد الطريقه. من بعد غادي نفكسيهم بطبيعه الحال غير باش نوريكم الشكل كيفاش غادي يجي. نتوما كتشوفوا انا اختاريت هنا نعمل هاد الورده كبيره في الوسط. بامكانكم الا كانوا وريدات صغار تعملوا لي وريدات صغار، يعني كتجي بحال الشكل ديال شي جريده صغيره. رائع وراقي في نفس الوقت وما كيطلبش شي تكلفه بزاف، يعني دغيا كيوجد. نتوما كيف ما كتشوفوا انا حطيته على هذا البلاكار. فرشت تحت منه طبيه بالاخضر على شكل تحطوه حتى على شي مائده اولا شي طبيله صغيره عصريه. كيجي الشكل ديالو زوين بزاف على الطبيلات. بهاد الطريقه هانتوما كتشوفوه على الطبيله، يعني كيجي المنظر ديالو رائع. بنفس الطريقه خدمت بعض الديكورات وحدين اخرين اللي غادي تشوفوهم معايا دابا. نتمنى تكون عجباتكم الفكره وتجربوها. بطبيعه الحال ما تنساوش التعليقات
صحتكم.